مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلكم إلا تستعملوا مورينجا tea. المورينجا tea هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامينات A و E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا على ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما قلنا إلا نزيد عليها حيلا نوع فواكه، نسقعها ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة، كما مضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ مقابل شراء 3 علب مورينجا tea ب 35 دولار بس، توصل لعندكم من Best Seller. ما إلكم إلا تتصلوا على 01 44 55 55، وأكيد بتكون free delivery وين ما كنتوا بلبنان. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني كتير قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب 34 دولار ولل double vitrage ب 60 دولار، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كلنا بنعرف إنه كل أعصاب جسم الإنسان موصولين بالإجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزودة ب bac فينا نعبيه مي إذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. في حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان إذا حبينا. وال bac كعبه كاوتشوك لحتى ما تزحت الإجر أبداً. نحن ما قلنا إلا ندورها ونحط إجرينا فيها. كما أنها مزودة ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للأماكن يلي بدنا نعملها مساج بكتير دقة. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على الاثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى الثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاترة. رائعة بالشكل والأداء هال foot massager، فيكن تحصلوا عليها ب 60 دولار بس. ما إلكن إلا تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ولادكم عم يوعوا كتير بالليل وما عم بيناموا بسهولة وما عم بيخلوكم تناموا؟ اليوم صار في Toy تيتين، هالمصاصة يلي معلقة بلعبة وموجودة بعدة موديلات، بتساعد الأولاد على النوم وما ممكن تضيع، والأهم إنه طفلكم قادر يلاقيها وحده بالليل بلا ما يوعيكم ويرجع ينام بسهولة. Toy تيتين مصنوعة من أجود أنواع السيليكون الطبي ومعايير اللعبة أوروبية وحائزة على شهادات مختبرات عالمية. Toy تيتين بعد اليوم صار في نوم. Toy تيتين بتحصلوا على الوحدة ب 13 دولار والاثنين ب 22 دولار. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة إضافية. Shoe organizer هالشبه خزانة بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بينخزق وبنفس الوقت منه تقيل بالحمل. shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55، وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف والجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على مدة سنة، بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب $30 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن دايما تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.